السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات. معي من عبد الله. وسؤال أولمبياد الرياضيات هو في الهندسة، وهذا السؤال من روسيا. أوجد مساحة المربع الأكبر. هنا معنا نصف دائرة، نصف دائرة في بداخلها مربعين. مربع الأكبر باللون الأزرق المطلوب إيجاد مساحته، ومساحة مربع آخر باللون الأخضر معلوم مساحته بتساوي 3 سنتيمتر مربع، والمطلوب طبعا إيجاد مساحة المربع الأكبر. يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة إيجاد الحل بنفسك. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة. لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد، والباحث على أسئلة الهندسة وأولمبياد الرياضيات يجدها في قائمة التشغيل في قائمة بعنوان أولمبياد الرياضيات، وقائمة أخرى اختبارات الهندسة. نبدأ الفكرة والطريقة. في بداية الأمر هنبتدي إن احنا نضع الأحرف على الشكل. هنا هيكون A، وهنا B، وهنا C، وهنا هيكون D، وطبعا مركز هنا هيكون O مركز الدائرة. وهنا بالنسبة للمربع الأصغر هيكون هنا E، وهنا هيكون N، وهنا هيكون K. هنجد هنا هنبتدي أول خطوة لنا من مركز نصف الدائرة O، هنوصل OC و OB كما نرى أمامنا. ففي الحالة دي احنا ابتدينا ان احنا نحصل على طبعا مثلثين زي ما احنا شايفين أمامنا. هنا المثلث ده هيكون مثلث قائم، وأيضا هنا المثلث ده قائم. هتقول لي قائم ليه؟ لأن هنا ده أصلا احنا متفقين ان ده مربع واللي جوه ده مربع، فالمربع ده بيكون ايه؟ ضلعين قائمين. فهنا OB بيساوي او سي، او بي بيساوي او سي. واحد هيقول لي ليه؟ هقول له لان بيساوي ايه؟ ده مش دي نصف دايره؟ يبقى ده وده هنا موجود من المركز ده عباره عن ايه؟ ار، يعني بيساوي ار اللي هو نصف ايه؟ القطر. وكمان مش بس كده، انت عندك ان الاي بي، الاي بي اللي هو ضلع المربع اللي موجود هنا بيساوي ايه؟ بيساوي السي، بيساوي السي دي، لان ضلع المربع بتكون طبعا ايه؟ متساويه طبعا. طيب ففي الحالة دي انت عندك كمان ان المثلثين، مثلث A O B بيساوي مثلث اخر اللي هو D O C. المثلثين اللي بالازرق وباللون الاخضر بيكونوا متساويين تماما. فطبعا ضلع هنا انا لا اعلمه من O ل A، هنا ما اعلموش، هنرمز له بالرمز X، وده طبعا متساويين تماما. هنا هيكون ده ايضا X. يبقى اذا طول ال A دي على بعضه باتنين ايه؟ 2 X. ده طول مين؟ الضلع. يبقى اذا ال A B هنا برضو باتنين ايه؟ X. ونفس الشيء ال D C هنا هيكون 2 X. يعني نكتب الكلام ده ان ال AO بتساوي ال OD بتساوي ال X. وهنا طبعا هتقول الاكس رمز، احنا رمزين الاكس لان احنا لا نعلم الطول الحقيقي بتاعه الان. هنا ال A دي بتساوي 2 اكس. طب انت عندك ان مساحة المربع بتساوي ايه؟ مساحة المربع بتساوي طول الضلع في نفسه. يعني ممكن نقول A تربيع، لان الضلع انا لا اعلمه فهرمز له بالرمز A. ده بالنسبة للمربع الصغير هنا، فنرمز للضلع ده A. هنا انت عندك مساحته معروفة ان هي بتساوي كام؟ بتساوي 3. لكن طول الضلع هل انت تعلمه؟ لا معرفوش. طيب هنا انت الايه فقط لو جينا نجيب الجذر التربيعي، يبقى اذا هنا هيؤدي ان الايه بتساوي جذر ايه؟ جذر الايه الكابيتال اللي هي المساحة بتاعتنا. طيب يعني اذا افهم من كده ان الايه سمول اللي هو طول الضلع بيساوي ايه؟ جذر 3. بيساوي جذر 3. يبقى اذا طول الضلع عندي هنا بيساوي ايه؟ جذر 3. يبقى هنا جذر 3 لطول الضلع، جذر 3 طول الضلع الموجود معايا. احنا متفقين ان الاو بي هنا ده عبارة عن ار نصف القطر، وانا محتاج اعرفه. نصف القطر ده انا محتاج ان انا اعرف قيمته. طيب فبالتالي هنا هنشتغل على المثلث الازرق ده، مثلث قائم الزاوية، فبالتالي انت ممكن تشتغل بيه فيثاغورس. طيب فيثاغورس هنا يبقى انت عندك ان الاو بي تربيع بتساوي ال OA تربيع زائد ال AB تربيع. طب ال O
ب تربيع اللي هو ده، يعني عبارة عن ار تربيع بيساوي الاو ايه اللي هي اكس تربيع زائد هنا 2 الضلع ده بيكون 2 اكس الكل ايه الكل طبعا تربيع. يبقى افهم من كده ان قيمة الار تربيع بتساوي كام؟ هنا دي واحدة اكس تربيع وهنا دي بأربعة اكس تربيع، يعني كله 5 اكس تربيع. يبقى اذا عرفت ان الار تربيع بتساوي ايه؟ 5 اكس تربيع. مهمة جدا دي. طيب هنبتدي هنا من الاو نوصل او ان، عشان هنا هنصنع مثلث قائم كما نرى امامنا اهو. او ان صنعت مثلث قائم الزاوية هنا كما نرى ومظلل باللون الاحمر. المثلث ده عندي هنا اللي هو او كي ان. هنشتغل من فيثاغورس. عندك ان الاو ان تربيع، الاو ان تربيع ده بيساوي ايه؟ بيساوي او كي تربيع زائد ان كي تربيع. طب الاو ان تربيع ده عبارة عن ايه ايضا؟ عبارة عن ار نص قطر، لان خارج من المركز. طالما خارج من المركز نص يبقى ده نص قطر ار هو كمان، يبقى ده ار اهو. تمام. يبقى هنا ده ار عبارة عن ار تربيع بيساوي الاو كي. الاو فين؟ الاو كي، الاو كي الحتة دي كلها دي. طب دي الجزء ده باكس وده جذر 3. يبقى اذا هنا عبارة عن اكس زائد جذر 3 الكل ايه؟ الكل تربيع زائد ان كي تربيع. فين الان كي تربيع؟ اللي هو ده عبارة عن جذر 3 الكل ايه؟ الكل تربيع. يعني اذا دي ار تربيع دي بتساوي هنا معايا الاكس تربيع زائد 2 جذر 3 اكس زائد دي تربيع الجذر 3 تربيع يعني 3 زائد ودي تربيع التربيع يروح مع الجذر ايضا دي بتساوي 3. جميل. يعني اذا الار تربيع دي بتساوي ايه؟ بتساوي اكس تربيع زائد 2 جذر 3 2 جذر 3 اكس زائد ايه هنا 6. جميل جدا. طب الار تربيع انت كنت جايبها لي بكام اهي؟ الار تربيع اللي قلت لك مهمه جدا، ار تربيع ب5 اكس تربيع. يبقى اذا 5 اكس تربيع هنعوض عنها. 5 اكس تربيع دي بتساوي ايه؟ بتساوي الاكس تربيع زائد 2 جذر 3 زائد اكس طبعا 2 جذر 3 هنا اكس زائد ال6. جميل جدا. طيب دي هنا نوديها الناحية دي هنا ونبتدي ان احنا نشوف. يبقى معاك هنا ودي 5 اكس تربيع ودي اكس تربيع، يعني اذا هيكون معاك 4 اكس تربيع 4 اكس تربيع ناقص 2 جذر 3 اكس ناقص ال6 بتساوي ايه؟ بتساوي الصفر. كونت طبعا ايه؟ كونت معادلة. طيب تعالى ما نقسمها على الاتنين. لما تقسم دي على الاتنين يبقى انت معاك هنا اكس الاربعة دي على الاتنين هتبقى 2 معانا 2 اكس تربيع ناقص نقسم ده على الاتنين تروح خلاص الاتنين يبقى جذر 3 اكس هنا جذر 3 اكس ناقص كام؟ نقسم على الاتنين يبقى 3 بتساوي طبعا ايه؟ الصفر. يبقى انت هنا في الحالة دي معاك اكس 1 واكس 2. عندك هنا ان الاكس 1 وطبعا اكس اكبر من الصفر وواحد واتنين بتساوي ايه؟ بتساوي هنا جذر 3 موجب أو سالب جذر 27 على 4. عندك هنا يبقى قيمة الإكس موجودة معايا بتساوي جذر 3 زائد 3 جذر 3 على 4 دي بتساوي معاك جذر 3. يبقى أنت عندك إن ال A دي هتساوي 2 إكس، يعني بتساوي معاك 2 جذر كام؟ 2 جذر 3. يبقى اذا هنا المساحة، يبقى انت جبت طول الضلع خلاص، يبقى المساحة بتساوي طول الضلع في نفسه، يعني 2 جذر 3 الكل تربيع دي على طول بتساوي كام؟ بتساوي 12 سنتيمتر مربع. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.